السلام عليكم les positives، لاباس عليكم؟ Alors شنو هو الروتين ديال les points blancs؟ اولا منظف يكون à base ديال acide salicylique و niacinamide. ثانيا الكريم ولا المرطب ديالكم يكون خفيف. ثالث حاجه، مرة في الاسبوع حاولوا ديروا ماسك اللي يكون à base d'acide salicylique ولا سيروم. المواد اللي كتكون داعمه فيه تكون حسب الاحتياج ديالكم. ورابع حاجه، عفوا، انه ندخلوا الريتينول او لا المشتقات ديالو في الروتين ديالنا. واحد السؤال دائما تيتكرر: points blancs الى هملناهم واش يقدروا يتحولوا ل des boutons ولا l'acné؟ ممكن. هما تيجيو هاد les points blancs تيجيو ملي تيتسدوا les pores، اما ب le sébum كثير او لا بالجلد الميت كثير. واحسن actif اللي تيدخل، اللي تيذوب في الدهون، تيدخل لهاد الدهون وتينقيهم وتي débouche هاد les pores هادو تينقيهم مزيان، هو l'acide salicylique، حمض salicylique. Donc l'acide salicylique هو واحد l'ingrédient excellent excellent باش يحمينا من ان les points blancs يتحولوا لينا l'acné ولا الحبوب كثير في الجلدة ديالنا. واحد القضية بعدا، انا بديت كنهضر لكم، بديت لكم الروتين ديال les points blancs وهذا، ونسيت انني نشرح لكم بعدا شنو هما les points blancs. المهم ها هما في الصوره. هاد les points blancs تيكونوا من كثرة انتاج le sébum، كثرة التراكم ديال le sébum، الماكياج، الاوساخ، الجلد الميت، ملي تيتراكموا لينا في البشرة ديالنا، المسام تيتسدوا وتيعطيونا هاد les points blancs. هاد les points blancs تيكونوا تحت الجلد، ماشي فوق من الجلد، وتيكون اللون ديالهم اما اللون ديال la peau ولا واحد اللون اللي تيكون clair، هما ما تيكونوش فوق من الجلد. Donc هادو هما les points blancs اللي الموضوع ديال الفيديو ديالنا عليهم اليوم. Voilà، هما هذه الصورة ديالهم. Oui، واحد السؤال كان كيوصلني بزاف، شحال من مرة كنت كنتسولو، بزاف الناس تيقولوا انا ما عمرو ما كانوا فيا les points blancs في الوجه ديالي، ما عمرو ما كانوا فيا، دوزت الصغر، دوزت هذا، علاش حتى دابا عاد ولاو كيبانوا فيا ولاو كيبانوا في كثره؟ تقدر تكون الماكلة ديالك تبدلات، وليتي تاكل ماكله مختلفه، مزيته بزاف، البشرة ديالك ولات كتزيت بزاف، le stress بزاف زاد le stress، يقدر يكون عاوتاني وليتي كدير شي مستحضرات اللي ثقيلة ثقيلة على la peau ديالك، ما استحملهاش، يعني ما كتناسبش النوعية ديال البشرة ديالك. يقدروا يكونوا هرمونات ويقدروا يكونوا عاوتاني شي عوامل وحده اخرى اللي تدخل وتتبدل لينا la nature ديال البشرة ديالنا carrément. البشرة ديالك كتبدلها لي، وبالتالي تيكون هاد العوامل هذه هي السبب ديال هاد المشكل هذا في الحالة ديالنا حنا دابا اللي كنهضروا عليها في الفيديو ديالنا، les points blancs. واخا، فين كيكونوا هاد les points blancs بزاف؟ يعني فين تلقاوهم بزاف؟ الجبهه، النيف وتحت الفم، هنا فين تلقاوهم بزاف. اذا شنو خصني ندير؟ نشدهم وندير نبرك عليهم بحال هكا صافي غيتحيدوا؟ لا، الحل البسيط كما قلت لكم، produit sérum soit masque، مهم يكون فيه حمض ساليسيليك ولا، المهم راني قلت لكم الروتين. Donc شي حاجه، produit sérum ولا ماسك اللي يكون فيه حمض ساليسيليك غادي يقضي لكم الغرض وغادي يدخل لهاد les pores، غينقي لكم، ومع المدة غتلاحظوا انكم بديتو كتهناو من هاد les points blancs هادو. Donc كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، شكرا على حسن المتابعة ديالكم، نلقاكم في فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين نقول لكم خليت لكم الراحه.